السلام عليكم. طبعا هاي اجواءنا اليوم من النمسا بعد هطول الامطار. الله يبعث الخير. طبعا الوقت حاليا الساعة 8 إلى 10 مساء، وهذا الفيديو مباشرة بعد هطول الامطار. شو رايكم بهالمنظر؟ اعطونا تعليق. طبعا هي مزرعة بقر على فكرة، هنا مزرعة بقر، تمام، بقر ودجاج، هنا بيبيعوا حليب. هذا الاماكن وبيض، طبعا لحالك تشتري. هاي الأجواء وهاي الغيوم اليوم، ما شاء الله أجواء ولا أروع.